هل ده فعلا افضل برجر في العالم زي ما بيقولوا؟ المطعم ده بره مصر حماده وجوه مصر حماده تاني خالص. على صفحه الفيسبوك حاطين منيو باسعار، وفي المطعم لقينا منيو باسعار مختلفه خالص. تقريبا هم على الفيسبوك كانوا حاطين منيو قديم لسه ما اتحدثش او ايه، مش عارف. فادراكرز ده كان المطعم المفضل عندي لما كنت في السعوديه، واكلت عنده كتير طبعا في المناسبات لما كان الواحد يحب يروق على نفسه، لان طبعا المطعم اكله غالي شويه. نظام المطعم لما بتقعدوا وبتطلبوا، الويتر بيجيب لكم اطباق على قد الاشخاص اللي طلبوا، كل واحد بيجيب له طبق صغير عشان ياخد فيه السلطات، والسلطات بتبقى من بوفيه مجاني وريفيل كمان، يعني تقدر تاخد براحتك مره مرتين براحتك. لكن في مصر هنا المطعم عامل السلطه بفلوس. كمان المفروض ان المطعم بيقدم انواع مختلفه من الهوت صوص، هنا بتلاقيها جنب الكاتشب زي التباسكو وانواع تانية، لكن هنا في مصر برضو بطلوا يوفروا الحاجات دي لان عايزين يوفروا اكيد. وفي اختلاف كمان في الخامات والجوده، وهنتكلم عنهم بالتفصيل في الفيديو. ده بالنسبه لي افضل برجر وافضل بطاطس وافضل ستيك جربتهم في حياتي. انا جربت بعض المطاعم اللي في نفس الفئه دي زي مثلا فرايديز وتشيليز وابل بيز وحتى فايف جايز وتشيك تشاك، البرجر بتاعهم جربته، بس فادراكرز بالنسبه لي احسن واحد فيهم. انا عارف ان المطعم عليه اختلاف كتير، حتى في فود بلوجرز كتير ما بيعجبهمش البرجر بتاعه لان هو معلهوش توابل وبهارات كتير، بس انا بحب كده، انا بحب ادوق طعم اللحمه فيه. المشكله في المطعم ده تحس ان هو مش مواكب التطور اللي حاصل، ما بتلاقيش اي نشاط ملحوظ على السوشيال ميديا. حتى صفحتهم على الفيسبوك اللي هي فادراكرز مصر تقريبا فيها 8000 متابع بس، حاطين زي ما قلت منيو باسعار غير الموجوده في المطعم. لما تروح المطعم مش هتلاقي حتى نسخه مطبوعه، اخر نسخه كانت عندهم مثلا من سنه ونص او سنتين بالاسعار القديمه طبعا، بس على الترابيزات حاطين باركود تقدر تعمل له سكان وتشوف المنيو الجديد. فتراكرز مطعم امريكي من الثمانينات، والحمد لله ان هو مش تبع المقاطعه. طلبت سلطه هدفع فلوس عشان اجربها، لما سالت عن سعرها قالوا لي تقريبا حاجه و50 جنيه من غير الخدمه والضريبه. انما بعد لما مشيت من المطعم وحسبت اكتشفت ان في الفاتوره كاتبين السلطه ب 90 جنيه غير الخدمه والضريبه، يعني واقف عليا ب 113 جنيه او 115 جنيه تقريبا. ده البار بتاع السلطات، المفروض بيبقى فيه 3 انواع سلطات رئيسيه، كول سلو وفي سلطه بطاطس ونوع تالت كده كان شويه خضار برضو ومعاهم اناناس وحاجات كده، بس بيقولوا ان النوع ده اتلغى من زمان خالص عندهم هنا في المطعم، ما عادوش بيقدموه. عندهم كمان انواع تانية من الاضافات زي دي مثلا طماطم عليها بصل وشويه خضره كده. وفي البار ده هتلاقي خيار وهلبينو مخلل، طعمهم هنا حادق جدا بزياده، في شرايح طماطم وبصل وخس عشان لو عايز تضيفهم على البرجر بتاعك او تاخد منهم على اي صنف براحتك. وفي الاخر بيبقى هنا في الهيترز بتوع الجبنه، في نوعين جبنه طعمهم حلو جدا وقريبين في الطعم من بعض. وفي الاخر هنا في مستردة ومايونيز وباربيكيو صوص. طلبت طبق مقبلات، انت بتختار مكوناته من عده اختيارات، ليك 3 انواع تجربهم. انا اخترت موتزاريلا ستيكس وتشيكن وينجز وفراخ تندر، بيجي معاهم شويه خضار اللي هو جزر وخيار، ونوعين من الصوص، صوص رانش وصوص هاني ماسترد، الصوصات جامده جدا. سعر الطبق ده واقف في الاخر بالخدمه والضريبه 305 جنيه. الاصناف اللي فيه كانت شغاله، مفيش حاجه مبهره بصراحه، يعني هي الصوصات اكتر حاجه عجبتني. طلبت كمان واحد برجر الحجم الكبير 200 باوند، يعني تقريبا 350 جرام. هو في المنيو حاطين وزنين، المفروض المطعم ده حتى في امريكا بيقدم 4 اوزان مختلفه، تلت باوند ونص وتلتين وباوند كامل. في السعوديه في 3 اوزان بس مفيش الوزن الكبير اللي هو الباوند. فانا ما سالتهم انا عايز البرجر الكبير خالص وانتوا جبتوا لي ايه، قالوا لي جبنا لك التلتين باوند، بس ده سعر البرجر اللي هو 305، ده سعر النص باوند، فمش عارف هم ملخبطين ولا ايه، مش عارف. وطبعا انت اللي بتختار درجه تسويه اللحمه بتاعه البرجر، وبيختار تنزل معاها ايه، بطاطس فرايز او ويدجز. انا بفضل الويدجز طبعا، لكن الويدجز في فدركر السعوديه احسن بمراحل. هم هنا اللي بيخبزوا العيش عندهم، والبرجر كان جامد وكان اقرب حاجه لبرجر فدركر السعوديه. بحب في البرجر بتاعهم زي ما قلت انك بتعرف تدوق طعم اللحمه، ما بيحطوش بهارات كتير تغطي على طعم اللحمه. طلبت كمان ستيك ريب اي، انت بتختار معاه اضافتين تو سايدز، اخترت معاه خضار سوتيه وبطاطس مهروسه. الماش بوتيتو كانت حلوه، لكن الخضار السوتيه كان مش احسن حاجه. انا جربت الخضار السوتيه ده كذا مره في السعوديه، كان خيال بصراحه، اول مره كنت اجرب خضار سوتيه ويعجبني جدا. الستيك بقى كان حلو، لكن المشكله ان انا جربت الستيك ده نفسه زي ما قلت بره مصر، في فرق كبير جدا. اللحمه هنا بتشد شويه، الستيك اللي كلته في السعوديه كان طري جدا، حتى الدهون اللي فيه كانت بتدوب، وكان طعمها تحفه. انا سالتهم قالوا لي عشان احنا هنا بنستخدم لحمه بلدي، اما في السعوديه وباقي الفروع اللي بره بيستخدموا اللحم الامريكي، ويمكن هنا عشان يستوردوا اللحمه من امريكا هيبقى حوار وتكلفه وكده، وهم عايزين ايه، يقللوا التكلفه. بيقول عندهم الوحيد المستورد تقريبا الاستربلوين بيجيبوه من جنوب افريقيا، ممكن نبقى نجربه في مره كده لو رحنا. بس هنا طبعا تبدا تسال نفسك، لما هي لحمه بلدي يعني انت ممكن تجيبها من اي جزار كويس، ساعتها هيبقى في فرق رهيب في السعر. القطعه دي وزنها تحت ال 400 جرام تقريبا، وسعرها واقف بالخدمه والضريبه 666 جنيه. طلبت كمان مشروب اللي هو البلو اوشن، كان خطير جدا. وعندهم المشروبات الغازيه ريفيل زي ما انت عاوز، تفضل تشرب وتخلص وتطلب منه يجيب لك تاني بنفس السعر، وتقريبا 8 بيبقى 78 جنيه. التجربه حلوه وظريفه، بس اسعاره مقابل المستوى ده من الجوده والفرق بينه وبين مستوى الفروع اللي بره مصر، اعتقد ان هو محتاج تطوير اكتر من كده.
انا ما عنديش مشكله ادفع السعر اللي دفعته ده بس في نفس الجوده اللي انا متعود عليها. بس دي كانت مراجعه فدراكر مصر. سلام.